بمناسبة عيد الأم، أنا والدتي مش موجودة عشان أجيب لها هدية. والدتي ربنا يرحمها يعني. ده تالت رمضان يعدي عليا من غيرها، وتالت عيد أم برضو يعدي عليا من غيرها. فأنا يعني ما قدرتش ان انا اقدم لها حاجة طبعا. ربنا يرحمها يا رب ويغفر لها. فالصراحة يعني اجتمعت انا واختي، واختي حبت ان هي يعني تهدي لها قصيدة من الشعر، وحبت برضو ان انا اللي اقولها عشان متابعيني، اشارك متابعيني مثلا اللي مامتهم متوفية وكده. اشاركهم نفس الشعور اللي انا عايشاه يعني من غير والدتي. فان شاء الله ربنا يجمعنا في الجنة على خير. القصيدة بعنوان لو فكرت اكتب عنك. لو فكرت اكتب عنك يعجز قلمي عن وصفك. انت حكاية جميلة ودنيا ما تتوصفش، عشتها معاكي. انت يا امي نجمة عالية تنور ليالي بضحكتك. فجأة انطفى نورها لما فرقتي مكانك. حاجات كتير اتغيرت، حتى الحياة ملهاش طعم من غيرك. كنت لما ببكي اجري واطمن في حضنك، ولما في يوم يصيبني الهم انساه كله لما اشوفك. ولما يصعب عليا امر اطلب دعوة حلوة منك، حتى تعبي بيزول لما اكون بقربك. عايشة على كل ذكرى وكل كلمة تهون عليا بعدك، وتحيي الامل بلقاكي. بشتاق دايما لكلامك وحتى لكل حكاياتك، وهيفضل ناقصني حاجة طول ما عيوني مش شايفاكي. ومهما يا امي كتبت مش هخلص كلامي عنك لو فكرت اكتب عنك. بس هي كده القصيدة خلصت. القصيدة دي كتبتها اختي شيماء بركات. اختي شاعرة ومؤلفة. آم، والله انا يعني مهما هتكلم يعني عن فضل امي او فضل امهاتنا جميعا، طبعا عمرنا ما هنوفي حق الام. انا كتبت القصيدة دي اختي كتبتها من وحي اللي احنا عايشينه فعلا. هي فعلا امي وحشتني جدا، ويا ريت كل واحد او كل واحدة مامتها لسه عايشة، يا ريت يعني انا بشوف ناس بتعامل امهاتها بطريقة قاسية يعني. يا ريت تحسوا الناس اللي ما عندهاش امهات او الناس اللي فقد امهاتها، يا ريت تحسوا بيهم، يا ريت تعاملوا مامتكم كويس بجد يعني. وجود الام في الحياة دي نعمة نعمة بجد، ولما النعمة دي تروح من ايديكم انا يعني مش عارف، مش قادرة اقول حاجة يعني. مش البيت اتهد، لا الدنيا كأن الواحد مات برضو معاها يعني، هي ما ماتتش لوحدها. فبجد يعني اللي عنده ام، اللي عنده اب، يحافظ على النعمة اللي في ايده ويقدرها، غيره ما عندهوش. انا مش عايزة اكئبكم معايا، فانا ايه يا رب يخلي لكم امهاتكم، وكل سنة وكل ام طيبة وكل ام بخير. عايزاكم كل واحد يعني يا ريت تشكروا ماماتكم في البوست. اكتبوا يا جماعة كومنتات، فرحوا ماماتكم، هاتولهم حتى لو وردة يعني. الام وجودها نعمة في الحياة، وما بيحسش بالنعمة دي غير فعلا اللي بتفرقه. يا رب تحسوا بالنعمة وهي في ايديكم قبل ما تروح منكم. عايزاكم تعملوا لايك، تمام، وتشاركوا القصيدة.